السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قناة المفيد من كتاب تقدم المفيد من كتاب أغنى رجل في بابل. أسرار نجاح شعوب الحضارات القديمة، أكثر الكتب تحفيزا على الإطلاق في مجال الثروة والمال. جورج كلاسون. ما الذي يمكن أن يقدمه كتاب تم تأليفه في العشرينيات من القرن الماضي للمستثمرين المعاصرين بشأن مواردهم المالية؟ الكثير والكثير، إذا كان هذا الكتاب هو مجموعة الحكايات الرائعة التي يقدمها جورج كلاسون وتوضح أساسيات التعامل مع المال. إنه لهدية عظيمة مقدمة للخريجين الجدد أو أي شخص آخر يشعر بالحيرة في عالم المال، كما أنه مادة ممتعة ومنعشة حتى لأكثر المستثمرين خبرة. لوس أنجلوس تايمز. إن قوانين المال هي قوانين عامة ولا تتغير تماما مثل قانون الجاذبية الأرضية. إن ازدهار أي دولة يعتمد في المقام الأول على الازدهار المالي الشخصي لكل فرد فيها، ويتعامل هذا الكتاب مع النجاحات الشخصية لكل واحد منا، والنجاح يعني الإنجازات الناتجة عن مجهوداتنا وقدراتنا. أغنى رجل في بابل. سنعود بذاكرتنا إلى الوراء، إلى بابل، إلى المهد الذي نشأت فيه المبادئ الأساسية لجني المال. هذه المبادئ التي لا زالت مستخدمة حتى الآن في كل أنحاء العالم. كان بانسر غارقا تماما في التفكير في مشكلته لدرجة أنه لا يستطيع أن يصغي أو يلتفت إلى الهرج والمرج الذي تعج به هذه المدينة النشطة، حتى أتاه على غير المتوقع صوت رنين ناشئ عن العزف على القيثارة، وينظر إلى ذلك الوجه الرقيق المبتسم، وكان هذا هو أعز أصدقائه كوبي عازف القيثارة. بدأ كوبي حديثه بتحية كبيرة قائلا: أتمنى أن ينعم عليك بوفرة العيش يا صديقي العزيز، على الرغم من أنه يبدو أنك تتمتع بالكثير من النعم حتى أنك غير محتاج للعمل. فرد عليه بانسر وهو مكتئب قائلا: لو كنت أملك شيكلين لما أقرضتهما لأحد، حتى لو كان أنت أعز أصدقائي. تعجب كوبي بدهشة حقيقية قائلا: ماذا؟ أنت لا تملك شيكلا واحدا في كيس نقودك؟ ومع ذلك تجلس مثل التمثال فوق السور. إذن فلما لم تكمل هذه المركبة؟ فرد عليه بانسر موافقا: أعتقد أنه عذاب ملقى علي. لقد بدأ الأمر بحلم، حلم بلا معنى. رأيت فيه أني رجل غني ويتدلى من حزامي كيس نقود جميل مثقل بالعملات المعدنية. علق كوبي قائلا: يا له من حلم سعيد بحق، ولكن لماذا يجب لمشاعر مبهجة كهذه أن تجعلك تجلس على سور منزلك وأنت مكتئب هكذا؟ أحقا تسأل عن السبب؟ ذلك لأني عندما استيقظت وتذكرت كيف أن كيس نقودي فارغ اجتاحني شعور بالثورة والتمرد. فتساءل كوبي قائلا: ألا يمكن أن نستكشف ما قام به الآخرون كي يكسبوا الذهب ونحذو حذوهم؟ رد بانسر بعد تفكير عميق: ربما هناك بعض الأسرار التي يمكن أن نتعلمها إذا طلبنا ذلك ممن على دراية بها. فاقترح كوبي قائلا: لقد صادفت اليوم صديقنا القديم أركاد وهو ممتطيا مركبته الذهبية. قال بانسر متأملا: يقال إنه أغنى رجل في بابل كلها. فرد كوبي قائلا: يخيل إلي أنه قد أعطى معرفته هذه إلى ابنه نماسير. ألم يذهب إلى مدينة نينيفي كما يقال؟ وبدون أي مساعدة من والده أصبح واحدا من أغنى الرجال في تلك المدينة. فتألق بريق جديد في عيني بانسر وقال: لقد أوحيت لي يا كوبي بفكرة نادرة، فلن نتكلف شيئا إذا ما طلبنا نصيحة حكيمة من صديق جيد مثل أركاد، والذي كان دائما صديقا فاضلا. في منزل أركاد. أتى إلى أركاد ذات يوم مجموعة من أصدقاء الصبا وحدثوه قائلين: إنك أكثر حظا منا يا أركاد، إذ أصبحت أغنى رجل في بابل كلها، بينما نحن لازلنا نكافح من أجل البقاء.
أصبح في مقدورك أن ترتدي أفخر الثياب وتركب أفضل المركبات. وهنا رد أركاد على ذلك معترضا وقال: إن السبب في عدم كسبكم لمال أكثر مما يكفي لتعيشوا حياة متواضعة في تلك السنوات التي تلت شبابنا يرجع إلى أنكم قد فشلتم في تعلم القوانين التي تحكم بناء الثروة، أو أنكم لم تلتزموا بها. اعترف أصدقاؤه بأن هناك رجالا يعرفونهم ممن ورثوا ثروة كبيرة تنطبق عليهم هذه الكلمات. اعترف أصدقاؤه وطلبوا منه أن يشرح لهم كيف أصبح مالكا لكل هذا الثراء. لذلك استمر في حديثه قائلا: وجدت وظيفة عملت فيها كناسخ في دار المحفوظات، وعملت ساعات طويلة كل يوم في الكتابة على الألواح الصلصالية. وفي يوم من الأيام أتى الجاميش التاجر الثري إلى بيت معلم المدينة وطلب نسخة من القانون التاسع، وقال لي: يجب أن أحصل على طلبي هذا خلال يومين، وإذا أنجزت هذه المهمة قبل انتهاء الوقت فسأعطيك قطعتين من النحاس. لذلك فقد عملت بكد، ولكن نص القانون كان طويلا، وعندما عاد الجاميش لم أكن قد انتهيت من عملي بعد. استشاط غضبه حتى أني لو كنت عبدا عنده لكان قد ضربني، ولكن لأنني كنت أعرف أن معلم المدينة ما كان ليسمح له بإيذائي لم أكن خائفا. لذا فقد قلت له: الجاميش، أنت رجل غني جدا، أخبرني كيف أصبح غنيا مثلك، وسأعكف طوال الليل على نقش هذا اللوح، وعندما تشرق الشمس سأكون قد انتهيت منه. فرد علي مبتسما وقال: يا لك من ماكر طموح، ولكن دعنا نعتبرها صفقة. وعليه فقد ظللت أعمل طوال الليل رغم آلام ظهري ورائحة فتيلة المصباح التي سببت صداعا في رأسي. انتهيت من نقش الألواح، وعاد الجاميش مع شروق الشمس، فقلت له: أخبرني الآن بما وعدتني به. فرد علي ردا عطوفا وقال: لقد أوفيت بالجزء الخاص بك، وأنا مستعد لأفي بالجزء الخاص بي. سأخبرك بهذه الأشياء التي تتمنى معرفتها. نظر إلي من تحت حاجبيه الأشعثين وقال بنبرة منخفضة وقوية: لقد وجدت الطريق إلى الثراء عندما قررت أن أحتفظ بجزء من إيراداتي، وأنت أيضا يجب أن تقوم بذلك. فسألته: هذا كل شيء؟ فرد علي قائلا: إن هذا كفيل بأن يغير عقلية راعي الأغنام إلى عقلية التاجر. لا بد أن تحتفظ بجزء من إيراداتك، ويجب أن لا يكون هذا الجزء أقل من العشر مهما كانت إيراداتك متواضعة. ربما يكون هذا العشر أقل مما تستطيع تحمله، ولكن يجب أن تدفع لنفسك أولا. لا تشتري من صانع الملابس وصانع الأحذية أكثر مما يمكنك أن تنفقه من الباقي بعد خصم العشر، واعمل على ادخار ما يكفيك من أجل الطعام والأعمال الخيرية. ثم قام بعد كلامه هذا وأخذ ألواحه وغادر المكان، وظللت أفكر مليا في كل ما قاله لي، وبدا الأمر معقولا جدا. لذا فقد عزمت على محاولة تطبيقه، ففي كل مرة يدفع لي فيها مال كنت أخصم العشر. وبعد 12 شهرا من تاريخ لقائي مع الجاميش عاد إلي مرة ثانية وقال لي: هل دفعت لنفسك يا بني ما لا يقل عن عشر إيراداتك في العام الماضي؟ فأجبته بفخر: نعم يا سيدي، لقد فعلت. فأجابني مبتسما: هذا شيء جيد، وماذا فعلت بها؟ قلت: أعطيتهم إلى أزمور صانع القرميد، والذي أخبرني بأنه يسافر عبر البحار البعيدة، سيشتري لي بعضا من الجواهر النادرة، وعندما يعود سنقوم ببيع هذه الجواهر بأسعار عالية ونتقاسم المكاسب. فقال متذمرا: لا بد لكل أحمق أن يتعلم من حماقته. لماذا وثقت في دراية صانع القرميد بالمجوهرات؟ هل ستذهب إلى الخباز كي تستفسر منه عن أحوال النجوم؟ ثم غادر المكان بعد قوله هذا. ولقد تحقق كل ما قاله، فلقد قام بعض الفينيقيين الأوغاد ببيع قطع من الزجاج لا قيمة لها إلى أزمور، وكانت تبدو كأنها جواهر حقيقية. وبعد 12 شهرا أخرى جاء الجاميش إلى دار المخطوطات وقال: ما التقدم الذي حققته منذ آخر مرة قابلتك فيها؟
فأجبته قائلا: لقد حرصت على أن أدفع لنفسي، ولقد أعطيت كل مدخراتي إلى أجار صانع التروس كي يشتري البرونز، وهو يعطيني حصتي في الأرباح كل 4 أشهر. هذا أمر جيد، ولكن ماذا تفعل بهذه الأرباح؟ أصنع لنفسي مأدبة كبيرة مليئة بالعسل وأنواع الشراب الممتازة وكعك التوابل. فضحك الجميش على ذلك وقال: إنك تأكل ثمار مدخراتك. لم أره لمدة 2 عام بعد ذلك، حتى عاد مرة أخرى وكان وجهه مليئا بالتجاعيد، وكانت عيناه واهنتين، حيث أصبح رجلا عجوزا جدا. وقال لي: ألم تحقق بعد الثروة التي حلمت بها يا أركاد؟ فأجبته قائلا: ليس كل ما أتمناه تماما. وهل لا زلت تأخذ بنصيحة صانعي القرميد؟ فأجبته بحسم قائلا: إنهم يعطونني نصائح جيدة فيما يتعلق بصناعة القرميد فقط. فأردف قائلا: لقد استوعبت الدرس جيدا يا أركاد، ففي البداية تعلمت كيف تعيش بنفقات أقل مما تكسب، ثم تعلمت أن تطلب النصيحة فقط من المؤهلين من خلال خبرتهم لإعطائك النصيحة، وفي النهاية تعلمت كيف تجعل المال يعمل لصالحك. لقد علمت نفسك كيفية اكتساب المال وكيفية المحافظة عليه وكيفية استغلاله، لذا فقد أصبحت مؤهلا لأن تتقلد منصبا مسؤولا، فسأجعلك شريكي وستشاركني في ممتلكاتي. وعلي فقد ذهبت إلى نيبور وتوليت مقاليد هذه الممتلكات والتي كانت كبيرة بحق. وعندما مات الجميش أصبح لي نصيب في ممتلكاته كما حدده هو وفي ظل القانون. على كل منكم أن يطبع هذه الفكرة في ذهنه، ثم يدخر جزءا معقولا من إيراداته، واعملوا على أن لا يكون هذا الجزء أقل من 10، وادخروه للمستقبل. ثم يجب على كل منكم أن يتعلم كيف يجعل هذه الثروة تعمل في صالحه. اجعلوها عبدا عندكم، واجعلوا ثمراتها وثمرات ثمراتها تعمل في صالحكم. قدم أصدقاء أركاد الشكر له، ثم تركوه ومضوا. البعض منهم كان في عينيه بريق جديد. لقد أدرك أن الجميش كان يعود كل مرة إلى دار المحفوظات لأنه كان يحب أن يشاهد رجلا يمشي على خطاه وينتقل من الظلمة إلى النور. وعندما اكتشف هذا الرجل النور، كان هناك المكان الذي ينتظره. وكان هؤلاء هم الأشخاص الذين زاروا أركاد كثيرا في السنوات التالية، كما ساعدهم في استثمار مدخراتهم التي أثمرت عن أرباح جيدة ومضمونة. احتفظ بجزء من إيراداتك. الطرق 7 للتغلب على المحافظ الخاوية. عاشت شهرة بابل طويلا على مدى السنين، ووصلت إلينا سمعتها عبر العصور باعتبارها أغنى المدن، وباعتبار أن كنوزها كانت خرافية، ولكنها لم تكن كذلك دائما. فعندما عاد ملكهم الصالح سارجون إلى بابل بعدما أوقع الهزيمة بأعدائه، واجهه موقف خطير، وقد عرضه له كبير المستشارين الملكيين على هذا النحو: بعد أعوام طويلة من الرخاء الاقتصادي الكبير الذي عاش فيه شعبنا، بدا وكأن الناس غير قادرين على إعالة أنفسهم. فسأله الملك: ولكن أين ذهب كل المال الذي أنفقناه؟ فرد كبير المستشارين: أخشى أنها قد ذهبت إلى ملكية قلة من أثرياء مدينتنا. استغرق الملك في التفكير لبعض الوقت، ثم قال: لماذا يجب أن يحرزوا قلة قليلة من الرجال الذهب كله؟ فرد كبير المستشارين قائلا: لأنهم يعرفون كيفية الوصول إليه. فتساءل الملك: ولكن لماذا لا يتعلم كل الناس كيفية جمع الذهب حتى يصبحوا أثرياء ويعيشوا في ازدهار؟ إنه أمر ممكن إلى حد بعيد يا جلالة الملك، ولكن من سيعلمهم؟ فسأله الملك: من أفضل من يعرف في كل أنحاء مدينتنا كيفية جمع المال؟ إن السؤال يجيب عن نفسه يا صاحب الجلالة. قول صائب يا كبير المستشارين. إنه أركاد، فهو أغنى رجل في بابل كلها. أحضره إذن أمامي غدا. وكما أمر الملك، فقد مثل أركاد بين يدي الملك في اليوم التالي: أركاد، إنني أتمنى أن أجعل من بابل أغنى مدينة في العالم، ولا بد أن تكون مليئة بالأثرياء. أخبرني يا أركاد، هل هناك من سر يساعد المرء على جني المال؟ وهل يمكن تعليمه للآخرين؟ رد أركاد: نعم يا صاحب الجلالة. فالتمعت عين الملك ببريق جديد وقال:
إنك تقول نفس الكلمات التي أتمنى سماعها يا أركاد. فهل ستهب نفسك لتحقيق هذا الهدف؟ هل ستعطي معرفتك هذه لمجموعة من الدارسين، والذي سيقوم كل واحد منهم أيضا بدوره بتعليم آخرين حتى يصبح هناك عدد كاف من القادرين على تعليم هذه الحقائق لكل مواطن يستحق ذلك في مملكتي؟ فأحنى أركاد رأسه موافقا وقال: أنا خادمك المطيع لكل أوامرك يا سيدي، وسأعلمهم طرق العلاج السبعة التي جعلت محفظتي مضخمة بالمال بعد أن كانت أخف محفظة في بابل. وبعد أسبوعين وإذعانا لأمر الملك، جاء 100 رجل الذين تم اختيارهم واحتشدوا في الصالة الكبيرة في فصل التعلم. قال أركاد: لقد بنيت ثروتي هذه من لا شيء وبأبسط الطرق. لم أكن أتمتع بميزة لا تتمتعون بها أنتم، ولا يتمتع بها أي مواطن آخر في بابل. في كل يوم من الأيام السبعة القادمة سأشرح لكم طريقة من تلك الطرق، فأنصتوا بانتباه إلى المعرفة التي سأنقلها لكم. الطريقة الأولى. والآن يا طلابي، يمكنكم أن تدركوا أن هناك العديد من الحرف والأعمال التي يمكن للإنسان أن يحصل عن طريقها على المال، وكل طريقة من تلك الطرق هي سيل من المال يمكن للعامل أن يحول منه جزءا إلى حافظته الخاصة. أليس هذا صحيحا؟ فأجابوه على الفور بأنهم يوافقون على ما يقول. فاستمر في حديثه: أليس من الحكمة أن يبدأ كل واحد منكم بالاستفادة من مصدر الثروة هذا والذي قد أسسه بالفعل؟ فأجابوه على ذلك بالموافقة أيضا. ثم أدار وجهه إلى رجل متواضع الهيئة كان قد عرفهم بنفسه على أنه تاجر بيض، وقال له: إذا اخترت سلة من السلال ووضعت فيها 10 بيضات كل صباح، وأخرجت منها 9 بيضات كل مساء، فما الذي سيحدث في آخر الأمر؟ ستمتلئ عن آخرها بمرور الوقت. لماذا؟ لأن ما أخذه أقل دائما مما أضعه في السلة. والآن سأخبركم بحقيقة غريبة لا أعرف لها سببا حتى الآن. فعندما توقفت عن إنفاق أكثر من 9 أعشار ما أكسبه، تمكنت تماما من أن أدبر أموري المالية بطريقة جيدة، ولم تتأثر نوعية حياتي رغم أني قد قلصت من نفقاتي بمقدار هذا العشر. كما أنه لم يمض وقت طويل إلا وأصبحت أحصل على المال بسهولة أكثر من ذي قبل. إنه بالتأكيد قانون أزلي، ذلك الذي يجعل الذهب يأتي بسهولة للإنسان الذي يدخر مقدارا محدودا من كل إيراداته. وبنفس الطريقة، فمن يترك محفظته دائما خالية من المال يبتعد عنه المال. الطريقة الثانية: تحكم في نفقاتك. في اليوم الثاني بدأ أركاد بتوجيه كلامه إلى طلابه قائلا: لقد سألني بعض منكم يا طلاب هذا السؤال: كيف يمكن لإنسان أن يدخر في محفظته 10 إيراداته في حين أن كل إيراداته لا تكفي لتلبية نفقاته الضرورية؟ بالأمس كم كان عدد الذين يحملون محافظ خاوية منكم؟ فأجابوه قائلين: كلنا، وهذا بالرغم من أنكم لا تكسبون نفس القدر من المال، إذ إن البعض يكسب أكثر من البعض الآخر، والبعض يعول عائلات كبيرة، ولكنكم في النهاية تحملون نفس المحافظ الخاوية. والآن سأطلعكم على حقيقة نادرة: لا تخلطوا بين النفقات الضرورية ورغباتكم الشخصية. لذا اكتبوا على لوح صلصالي كل شيء ترغبون في أن تنفقوا من أجل تلبيته، ثم اختاروا الأشياء الضرورية والأشياء الأخرى التي يمكن تلبيتها في إطار إنفاق 9 أعشار فقط من دخلكم، ثم احذفوا الأشياء الباقية واعتبروها مجرد جزء من رغباتكم المتعددة الكثيرة. يجب أن يظل بدون إشباع بدون أن تندم على ذلك. ضع ميزانية لنفقاتك الضرورية، ولا تلمس العشر الذي تضعه في كيس نقودك. الطريقة الثالثة: اعمل على إنماء ثروتك. قام أحد المزارعين عندما ولد له ابنه الأول بمشاركة أحد التجار في تجارته ب10 عملات فضية، وطلب منه أن يدخرها بأرباحها لابنه حتى يصبح في سن 20. ولأن المزارع كان قد ادخر هذه العملات لابنه، فقد طلب من التاجر أن تضاف هذه الأرباح إلى رأس المال. وبعد أن فارق الأب الحياة، أعطى التاجر للابن كل أرباحه ومستحقاته المالية، والتي كانت قد وصلت إلى 167 عملة فضية.
هذه إذن هي الطريقة الثالثة للتغلب على المحافظ الخاوية. وظف كل ما لديك من مال كي ينتج ربحا، والذي سيكون عبارة عن نهر من المال يتدفق باستمرار إلى حافظتك. الطريقة الرابعة: حافظ على ثروتك من الضياع. بدأ أركاد حديثه إلى طلابه في اليوم الرابع قائلا: إن سوء الحظ له علامة مضيئة. إن المرء لا بد أن يحافظ بقوة على المال الموجود. إن القاعدة الأولى المضمونة في استثمار المال هي حماية رأس المال الخاص بك. قبل أن تشارك أحدا بمالك فلا بد أن تكون متأكدا من أمانته وسمعته، حتى لا يبدو وكأنك تهديه مالك الذي كسبته بعد طول عناء. من خلال تجربتي أقول لكم: لا تثقوا كثيرا في معرفتكم الخاصة، وتضعوا كل ثروتكم في استثمارات محفوفة بالمخاطر. الأفضل بكثير هو أن تلتمس حكمة هؤلاء أصحاب التجارب في التعامل مع المال. هذه إذن هي الطريقة الرابعة للتغلب على المحافظ الخاوية. اطلب النصيحة من أولئك أصحاب الخبرة في التعامل مع المال. الطريقة الخامسة: اجعل منزلك استثمارا مربحا. لن تستطيع أي عائلة أن تستمتع بحياتها تماما ما لم تمتلك قطعة أرض. هكذا بدأ أركاد حديثه في اليوم الخامس وقال: ولذا فإنني أنصح بأن يمتلك كل رجل منكم سقفا يحميه هو وعائلته ويستظلون به. وهكذا تأتي الكثير من النعم للرجل الذي يملك منزلا خاصا به، وسوف يقلل ذلك بنسبة كبيرة من تكاليف الحياة. هذه إذن هي الطريقة الخامسة للتغلب على المحافظ الخاوية: امتلك منزلا خاصا بك. الطريقة السادسة: اضمن دخلا ثابتا في المستقبل. بدأ أركاد حديثه لطلابه في اليوم السادس قائلا: إن حياة كل إنسان تتواصل من طفولته وحتى الشيخوخة، وهذا هو طريق الحياة الذي لا يستطيع أي إنسان أن يحيد عنه. لذا فإني أود أن أؤكد لكم بأنه ينبغي على كل إنسان أن يعد العدة لضمان دخل مناسب في المستقبل، إذ تعتبر المحافظ الخاوية بمثابة مأساة محزنة لرجل لم يعد قادرا على الكسب أو لعائلة بلا عائلة لها. الطريقة السابعة والأخيرة للتغلب على خلو المحافظ من المال هي أن تنمي كل قدراتك، وأن تدرس وتصبح أكثر حكمة، وأن تصبح أكثر مهارة، وأن تتصرف على نحو ينم عن احترامك لذاتك. وبتلك الوسيلة ستكتسب ثقة في نفسك تساعدك على تحقيق رغباتك المدروسة بعناية. هذه هي الطرق السبع للتغلب على خلو المحافظ من المال. انطلقوا وطبقوا تلك الحقائق التي تعلمتموها. أنهى أركاد حديثه بقوله: انطلقوا وطبقوا تلك الحقائق التي تعلمتموها، وستعمل على أن تعيشوا حياة مزدهرة، كما ستنمي ثروتكم، وهذا هو حقكم. انطلقوا وعلموا هذه الحقائق إلى كل مواطن شريف. التعامل مع الفرص. إذا كان الرجل محظوظا فلا يمكن لأحد أبدا أن يتنبأ بالمدى المحتمل لهذا الحظ السعيد، حتى إذا ألقيته في نهر الفرات فسيسبح للشاطئ الآخر حاملا لؤلؤة في يده. مثل بابلي. إن رغبة الإنسان في أن يكون محظوظا هي رغبة عامة عند كل البشر، ولكن هل هناك من طريقة تجلب الحظ السعيد؟ هذا ما تمنى رجال بابل القديمة أن يعرفوه، وهذا بالضبط ما قرروا أن يكتشفوه. ففي ذلك الماضي البعيد لم يكن لديهم أي مدارس أو كليات، ولكن على الرغم من ذلك كان لديهم مركز للتعليم، وكان هذا هو المبنى الذي يقدم فيه الأساتذة المتطوعون المعرفة الآتية من خبراتهم للراغبين. ومن بين أولئك الأساتذة الذين كانوا يترددون على تلك الدار كان هناك رجل ثري وحكيم يدعى أركاد، وكان يطلق عليه أغنى رجل في بابل، وقد كانت له قاعة خاصة به، وكان يأتي إليها في كل مساء تقريبا مجموعة كبيرة من الرجال، الغالبية من الشباب. وعندما وصل أركاد ذات ليلة بدأ حديثه متسائلا: ماذا سنناقش هذه الليلة؟ وبعد تردد وجيز نهض رجل طويل القامة
يعمل حائكا للملابس، ووجه كلامه إلى أركاد قائلا: إن لدي موضوعا أود أن أناقشه. أقترح أن نناقش كيفية جلب الحظ السعيد، ومن يدري فقد نكتشف طرقا تقربنا من ذلك. فرد عليه أركاد قائلا: الحظ السعيد كما اكتشفنا غالبا ما يصاحب الفرص، ونادرا ما يأتي بطريقة أخرى. يمكننا أن نجلب الحظ السعيد عن طريق استغلالنا للفرص. إن من يحرصون على انتهاز الفرص من أجل تحسين حياتهم هم من يجلبون الحظ السعيد. لذا فلا بد أن نسعى لاستغلال الفرص ولا نقف ساكنين، فالحظ السعيد لا يأتي لمن لا يسعى له. فالعمل الإيجابي سيؤدي بك إلى الأمام صوب النجاحات التي تتمنى تحقيقها. الحظ السعيد يأتي فقط لمن يعملون بنشاط لاستغلال الفرص التي تتاح لهم. ومن أهم ما ذكر جورج كلاسون في كتابه أغنى رجل في بابل القوانين الخمسة التي تحكم التعامل مع المال. أما بقية الكتاب فهي عبارة عن قصص وحكايات وأمثلة لتأكيد هذه القوانين. القانون الأول: يأتي المال بسهولة وبكميات متزايدة لأي إنسان يقوم بادخار ما لا يقل عن عشر إيراداته كي ينشئ ممتلكات من أجل مستقبله ومستقبل عائلته. القانون الثاني: يعمل المال بكد ورضا من أجل صاحبه الحكيم الذي يجد وسيلة جيدة لإنمائه مما يجعله يتضاعف. القانون الثالث: يبقى المال في حماية صاحبه الحريص الذي يستثمره في إطار النصح الذي يقدمه له الرجال البارعون في التعامل مع المال. القانون الرابع: سريعا ما يفر المال من بين يدي الإنسان الذي يستثمره في أعمال وأغراض لا يألفها أو لا يوافق عليها من هم بارعون في الحفاظ عليه. القانون الخامس: يفر المال من الإنسان الذي يجبره على جني إيرادات غير ممكنة أو يتبع النصائح المغرية التي يقدمها له المحتالون والمخادعون، أو يعتمد في استثماره على خبرته المعدومة ورغباته العاطفية. شكرا للمتابعة. لا تنسى مشاركتنا رأيك في التعليقات واقتراح كتب جديدة لإضافتها إلى القناة.